خدينا هذوك les plans، حطيناهم، قريناهم مزيان. رونتها عاوتاني إيه. اليمنية ضعيفة على اليسريه. علاش اخو ماك على هذا الاحراج؟ خصني نبقى ناكل الماكلة ونعس اليمين باش تهبط اليمين ويصحح اليمين. هادشي اللي جا. عبد التيكر ما شاء الله. صباح الخير. شو تعرفوا شنو اللي مفيقني في هاد الصباح بالصيف؟ و rattrapage. قلت rattrapage كون هي شي rattrapage راجع ليا، راجع ليا حيتاش ما مشيتش، صبحت ناعس هذاك النهار. شي حاجة اللي تبقى تتابعك مشكل راسك وحامل كاع نمشي هو وانا حامل نمشي، ولكن it is what it is bro. ناقدو غرض غادي نمشيو دابا، حيدو علينا دغيا كي والو. رونتها عاوتاني إيه. رونتها عاوتاني. عرفتي كنخرج راه دوز دابا هذاك ال rattrapage، ويا خويا التركيز ما كاينش، وشي اغلاط وشي اغلاط وماشي حامضين، وداك الشيء فاش تيوحلو عباد الله، داك الشيء فاش تيوحلو عباد الله ما تيوحلوش فيه، تتوحل في شي خليتي تقسم على ثلاثة في الاخر ولا هاني كاع ما كنت غادي نفيق انا هاد ال rattrapage هذا اصلا مكومبونس. حيتاش ال prof ديال هاد ال matière هادي، فهمتي، I respect him، ما جاتش ما تمشيش ليه ال rattrapage، فهمتي، بحال زعما module ديالك ما يعملهاش، اما راه مكومبونسي، راه واحد اللي رجع ليا والنقاط الاخرين راه مكومبونسيينو. عرفتي تيبقى فيك الحال اصاحبي، حيتاش انت عارف وتتربجها تما والله الا عرفتي انا في وسط l'examen حاس به، عارفو كي بيكون فاش كيكون تي صحح دير مال هذا تبان ما قريتيش، ما ركزتيش بحال ما قريتيش. السلام عليكم. كليرينات دابا بغينا شي فطيره، ما كرهناش شي فطيره اخويا، ما كرهتش شي حاجة مالحة بحال شي مقيله، وعكزت نمشي حتى لكيليز، والله الا عكزت. لا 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 لا، ما فيا اللي نمشي لكيليز اخويا، غادي نحاول نمشي. ماما يا ماما راه هي اللي فيها دابا هذاك البيض طلع ليا في الراس اصاحبي، والشوفان ما كناكلوش. يا جي نجيبها prof الشوفان، يا جي نجيبها وفايق بكري حلاوة سي ما نعش كسي فاش نرجع ما نعش، نضل نهار زوين عطا الله ما نديرو فيه. واخ كاين الشوفان في الدار، يلا زيد باش غادي نخلطو الشوفان باش يجينا زوين. الحليب كاين بيرلي انتي جاكس بلاصة ما نمشيو نفطرو بمقيله غنشري 4 بيرلي. نشري 4 بيرلي وشي شوكولاط، 1 غرام الشوفان، غنزيد عليه الحليب سخون ونخليه حتى يبرد، نسد عليه باش بحال يبرد، نزيد من فوقو شوكولاط ونخلطو ببيرلي، غيجي داكشي معصب اصاحبي. عرفتي شنو؟ غندير غير جوج بيرلي، تاع صاد راه فيك ماشي بيرلي اللي بيرلي تاع صاد، صافي خليهم 4. يلا راه داك الشوفان ما كيبيش يدوز يا صاحبي، يلا غنديرو 3، يلا خليها بوجهها وصلي على النبي، اللهم صل وسلم على الحبيب. مشيت لأبعد حانوت ما فهمتش علاش، رزقو هذاك، رزقو هذاك، الا مكتب لك شي حاجة تجي عندك منين ومنين. ما فهمتش انا علاش جيت لهاد الزحام كاع، ما بقيت كاع بغيت نمشي عنده، ما بقاتش دابا رزقو. باز اخويا باز. مشيت كنسخن في هذيك قبل الدار هذيك هكا، مع الله فاطر نحس بالربطان على البجيه. غنتبعو هذا الديناصور صغير، غنتبعو هاد الحصة. اجي في الله، قال لك شحال هادي ما ترينا، تحيد عليه العين ماسخور. هو جالس، هو ال coach جالسين تيتحلفوا عليه. انا عايق بهم، انا يا صاحبك ما عايقش بهم. كان عليا انا نسبقها ليه. شحال اصاحبي ما ترينيت انا، شي 10 سنين هادي ما ترينيت اصاحبي، ويديا كانت البارح مسلوته، حتى اليوم عاد عاود تركبتها زعما بلا ما تقل. اوال اليوم اصلا انا باغي نتقل، زاد نشوف فضل الله. جوج كربات في العينين ومت، جوج تمارين صافي تساليت انا. تا الدراري ما تيتساراحوش، على جهد اللهم بارك. صراحة غادي نتزاحموا معاهم باش حتى حنا ولينا ديما اخر حصة وليت انا عندي نفس الشيء، دايما نموت. ربحه ولا ذبحه، هادي 50-50. ال coach اللي تنتسناو باراكتو مشى مجمع. صراحة مزيانه ليا انايا باش نتسارع، مزيانه ليا، غير يبقى غير يبقى va. وعبدو تيقر ما شاء الله. Voilà, très bien. نعيم، يا سلام عليك، كاين انا كاينه كاينه. هاد المنية ضعيفة على اليسرية، المنية ضعيفة على اليسرية. لا لعيبة خصك تمر كله. ياه. تعمر صافي. صراحة. السلام. الله يصال الاخوان. 12. خصني نبقى ناكل المكرونيس الليمن باش تهبط الليمن ويصحح ليمن. هادشي اللي جا. زيد زيد. وكذا بحال تقول هاكا، نزل شوية، نزل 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 نزل، بارك عليك يا سيدي. اشتكي ولا؟ انا اتصبب عراقه. اليوم جيت la salle بكري. ايوا. وما موالف تنكون موالف، دابا يلاه بديت نجي دابا صافي سالينا حس. الخدمة الخدمة ثم الخدمة. هذا النهار الاول ان شاء الله اللي غادي نبداو فيه هذا ال projet. Day 1. Day 1. ها الشوفه كي دايرة. المهم داكشي تيبان بحال شي طوبيس، واش ماشي طوبيس هذا؟ منين كيطلعوا الركاب خصها شي جوج روايد هنايا. ولكن ان شاء الله غادي داكشي غادي نخدموه، غادي يجي غزال كما مول كما. عرفتي شحال من حاجة في الحياة كنتعلم ليها ما عرفتش، ماشي ما تنبقاش تنسول حتى تلقى راسي تعلمت ليها الراس. بحال دابا نضادر، دابا ما من نهار ما عمرني سولت كيفاش ولا قلبت كيفاش كيتمسحوا، حتى دابا تحت في الامر الواقع. دابا هما ولاو عندي نضادر حسيت بهم خصهم يتمسحوا، بقيت تنشد من هنا من هنا من هنا، position اللي توصلت لها بانت ليا هي هادي. واش كاع الناس كيديروا بحال هكا؟ ما عرفتش. المهم ماشي هذا موضوعنا. الحاجة الاخرى هي اكتشفت باللي ولات عندي واحد ماشي هواية جديدة، ولكن شي حاجة دابا ولا عندي هاد الوقيته هادي ديال تنبقى تنلمع فيهم. طلع ليا غير امتى نجي نبقى تنبقى تنمساح فيهم، تنبقى تيعجبني الحال. واش هي حيتاش باقي جداد ولا واش حيتاش باقي زعما يلاه درت نضاضر، ولا هي زعما هي واحد شوية صافي ما باقي كاع نحمل ولا كيفاش؟ ولكن عرفتي فاش تتلمعهم تتبدا تبان لك الحياة يا سلام. زدنا شوية. وما عرفتش واش هادشي هذا تيتمسح حتى هو. المهم حتى هو تنمسحو. المهم تجربه تلقائية logique، كل وطريقته، يقدر حتى هادو حتى هما يقدر هكا. Polissage et lustrage. شوف شوف شوف، ديما تتبقى تبان لك شي حاجة. اش بان لك؟ ها شوف شوف، عرفتي كتبان لي الحياة دابا. باتكي لكيامي. تفكرت باللي باقا عندي خدمة، داكشي اللي بجينا قبيلة ما ساليتوش. كنت صحابنا غادي نتفرج، ولكن اصلا ما يجيكش النعاس دابا. اصلا ما عرفتش انا علاش واقف وتنهضر، وتا لقيت راسي واقف ومربع وزعما واقف، زعما ما مسارحش، واقف بحال تنهضر قدام استاذه، ما كاين لا استاذه لا والو. تبا حنا شوف المدرسة وتبليت بهاد اللعيبة حتى هي ومشكلة مع هاد النضاضر هادو ولاو زاحموا لنا الوقت بهوايات جديدة. تنبقى واحد شوية تنجي اسمع، ما تعاودش معايا الهضرة. واعرة هاد اللعيبة، عرفتي في هاد اللعيبة زعما صافي تزيد تزكي. وجابوا لي الدوخه في الاول، ودابا شنو طرا ليا؟ وليت تنحيدهم تجيني الدوخه. دابا كيفاش؟ المهم دابا غادي نشوفوا شي حاجة اخرى نديروها من غير ما نكملوا هذاك ال projet. اش نكملوا؟ راه باقي كاع ما بدينا. يلا لا عندك عرفتي شنو دابا اليوم خدينا هذوك les plans، حطيناهم قريناهم مزيان، فهمتي؟ حيتاش اصلا ما جلسناش بزاف، ولكن درسنا هذاك الشيء، فهمتي؟ فهمناه مزيان، عرفنا تما اش كاين هذا. دابا خصني نبدا الخدمة، فهمتي؟ داكشي علاش قلت لك قبيلة ديك الخدمة تاع قبيلة باقي ما يلاه دابا بتبدا الخدمة، حيتاش ديك الساعة غير القراية، حيتاش ما يمكنش تبدا الخدمة على شي حاجة وانت ما قريتيش مزيان هذاك ال plan. تولي هو قايل لك جير ليا 4 متر 4 متر 4 متر، تولي داير لي انت 2 متر 6 متر 50 سنتيم، تولي داير ليه السنان ديال. دابا بعض المرات تيوقع لي هذا المشكل هذا، تنولي عاطي المثال باقي حتى ما لقيتو. وعلاش اخو مالك على هذا الاحراج؟ مالك اخويا على هذا الاحراج هذا؟ جاك المثل هو هذاك كله، ما جاكش اخويا صافي. شكون قال لك كلشي حاجة سكت؟ انا تيعجبوني الناس اللي تيسكتوا كاع، ما تيعرف ما يقول تيسكت، تنحترمهم. دابا قال لك اسيدي بقى خصك دير هذاك ال vlog ديرو طويل، ولا بينا نديروه طويل، خصنا تولي عندنا فقره ديال الكلام. هي هادي دابا اللي دابا والله ما عرفتش علاش دايرها واقف، زعما واقف زعما راه. ولكن المهم عرفتي شحال هادي ما صورت، راه مشكل عاوز عاوتاني، ولكن لاسباب خاصة. ولكن دابا عدنا ان شاء الله. اش ماش نقول لكم، oui كاين هاد النوع ياك، تيبقى هو جالس حداك وجالس تيجطر ولا ما عرفتش تيدير. هذا نوع من الازعاج، دويت في بزاف ديال المواضيع، كل موضوع في كنت ما عرفتش علاش. المهم غير عدتو معانا. تفكرت باللي راه شتي واحد اللعيبة اخرى تعلمتها في الحياة بلا ما نقلب. اكتشفت باللي المايك في واحد ال bouton هنايا، انا هذاك كي تيصحابني واش باش يديتيكتي هذاك ساعة. دابا تتراكا وتتقطع. سمعوا صوت ال train.